السلام عليكم البنات. بغيت نهضر لكم على زيت كافور. كيف ما كانت قالت الاخت سعاد، كتعالج الحساسيه. كانت عندي الوالده ديالي كتكحب، وحاشاكم تترمي واحد الخيمه مع ديك الكحبه. ملي سمعت الفيديو ديال الاخت سعاد قلت والله تنجربها. درت ليها 2 مرات. المره الاولى ولكن بالحق تدهنيها بالليل وكتنعس. دهنت ليها النهار الاول، لا غديه لقات عليها الراحه، ما بقاتش ديك الخيمه. المره الثانيه عاوتاني دهنت ليها، الحمد لله. والله الا لازيت يعني ماشي تنقولها غير هكاك، ولكن اقسم بالله الا زيت في المستوى. وما خليت ما درت الوالده كندير ليها لي زونتيبيوتيك وداكشي، وكتعاود ترجع ليها هذيك الكحبه. دابا هذا عيم دهنت ليها عيم من العنق ديالها والصدر صافي. جاب عليها الراحه ان شاء الله. نتمنى تجربوها وتلقاو عليها نتيجه زوينه، والله يسهل على الجميع.